طائرة محمد بن زايد حطت في روسيا، وتحديدا في مكان يحمل رمزية خاصة لبوتين الذي استقبل بن زايد في مسقط رأسه بمدينة سانت بطرسبرغ. صديقي فخامة الرئيس، كل عام وأنت بخير، يقول بن زايد. شكرا لأنك وجدت الوقت لتأتي إلينا، يقول بوتين، لأن الفرح في موسكو وسانت بطرسبرغ وكل روسيا اليوم كبير بزيارة أول زعيم عربي منذ بداية الحرب، ومن بين زعماء العالم القلائل الذين اتخذوا قرار الذهاب إلى حيث يصنع قرار الحرب لبذل جهود وقف المحرقة التي تكاد تقضي على كل العالم، بينما يحج قادة الغرب إلى أوكرانيا لإظهار الدعم من دون التفكير بتحقيق أي اختراق يوقف محرقة الحرب حقا. رئيس روسيا يعلم جيدا ماذا يعني أن يعاند أمريكا زعماء الإمارات والسعودية أضخم اقتصادات العرب والمنطقة، ليس لأنهم اصطفوا ضد واشنطن وانقلبوا عليها بعد عقود من التحالف، أو لأنهم لم يذعنوا لأمريكا وقرروا عبر أوبك خفض ضخ النفط وبالتالي عدم خفض سعره كما تشتهيه أمريكا رخيصا، أو لأنهم كما تتهمهم أمريكا اختاروا الجانب الروسي في حرب بوتين ضد أوكرانيا، بل لأن أمريكا قالتها صراحة للسعودية والإمارات وكل العالم: إن لم تكونوا معنا فأنتم بحكم تاريخ التسلط الأمريكي ضدنا. إلا أن كل هذا لم يغير قيد أنملة من سياسة وسطية انتهجتها الإمارات ومعها السعودية بمسك العصا من الوسط. فاليوم مكان الدولتين يخول بن زايد وولي العهد السعودي محمد بن سلمان لعب دور وساطة يعز على غيرهما ممن أخذ جانبه واصطف في الحرب. فما الذي يريده بن زايد حقا من روسيا؟ وهل هناك مخطط إماراتي سعودي تكاملي ليلعب العرب أكبر أدوارهم بالتاريخ الحديث من خلال وقف حرب أرهقت العالم ولم يجد لها كبار الكوكب حلا سوى مزيد من الاصطفاف هنا أو هناك وزيادة التسليح والقتل والتخريب؟ مخطط بن زايد وبن سلمان. ما خرج للإعلام بعد أن التقى بن زايد ببوتين لم يتعدى الحديث عن العلاقات الاقتصادية بين البلدين وتقدمها، وإشادة بوتين بدور إماراتي محوري في المنطقة، مع تأكيد الرئيس الروسي على صوابية قرار أوبك بخفض الإنتاج رغم سخط أمريكا، إذ إن رأي سيد الكرملين كان من رأي أوبك بأن الخفض حقق الاستقرار في سوق النفط. ولم يكد ينتهي لقاء رئيسي روسيا والإمارات حتى أعلن بن زايد جوهر لقائه مع بوتين حول مستجدات الأزمة الأوكرانية والجهود لوقفها وتحقيق السلام والاستقرار في كل العالم. وحتى قبل الزيارة أعلنت أبو ظبي هدفها من الزيارة جهارا نهارا للمساعدة في التوصل لحلول سياسية فعالة للأزمة الأوكرانية وتحقيق نتائج إيجابية لخفض التصعيد العسكري والحد من التداعيات الإنسانية، مع التوصل إلى تسوية سياسية لتحقيق السلم والأمن العالميين. فيما اكتفى المتحدث الرسمي باسم الكرملين ديمتري بيسكوف قبل الزيارة بإعلان أن الزعيمين سيلتقيان على انفراد بمدينة سان بطرسبرغ مسقط رأس الرئيس الروسي دون إعطاء مزيد من المعلومات. أما إعلان المستشار الدبلوماسي لرئيس الإمارات أنور قرقاش أن هدف الزيارة بإيجاد حل عاجل لما تشهده الحرب في أوكرانيا من تصعيد، ترافق مع إظهار استقلال الإمارات باتخاذ أي قرار يخصها، مع تأكيد أن زيارة رئيس الدولة محمد بن زايد إلى روسيا مجدولة مسبقا، وأنها تأتي ضمن خيارات الإمارات السيادية المستقلة في رسالة واضحة للغرب عموما وأمريكا خصوصا، بعد أن ثار جنون الأمريكان خصوصا من السعودية وولي عهدها بن سلمان، واعتبروا التراجع الحاد في إنتاج النفط في السعودية والإمارات عملا عدائيا تجاه الولايات المتحدة وتضامنا مكشوفا مع روسيا، بعد أقل ما يقال عنها أنها صفعة نفطية بتخفيض إنتاج أوبك من النفط من الرياض وأبو ظبي لواشنطن التي لم تبخل بخطب ود دول الخليج مؤخرا،
بعد أن فشلت ما أسمته صحف أمريكا سياسة القبضة، عندما حاول جو بايدن رئيس أمريكا تحويل السعودية لدولة منبوذة، فعاد يجري نحو الخليج بزيارة عاد منها بخفي حنين قبل أشهر، فلا أخذ نفطا ولا غير موقف الخليج العربي من الحياد بحرب الروس والأوكران، وهو ما أنجح مساعي بن سلمان قبلا برعاية صفقة تبادل أسرى بين الروس والأوكران تضمنت إطلاق سراح أسرى من جنسيات مختلفة بينها غربية. واليوم يدور الحديث عن إمكانية قطف الإمارات والسعودية لثمار مسك العصا من المنتصف ورفض سياسة الاستقطابات، ما يؤهل الدولتين العربيتين للعب دور محوري وجوهري بوقف الحرب عبر خطة تقول وسائل إعلام إن بن زايد وبن سلمان وضعاها لتحقيق اختراق كبير بالحرب عجزت عنه الدول التي اتخذت مواقف هنا أو هناك، خاصة وأن الحرب الروسية الأوكرانية وصلت اليوم إلى مفترق طرق بعد التلويح المستمر باستخدام السلاح النووي، وتصعيد كبير بدأ بتفجير جسر القرم الواصل بين روسيا وجزيرة القرم، قبل أن ترد روسيا بقصف مكثف طال العاصمة كييف ومدن أخرى، حتى أن هذا القصف وصل حد ذقن الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي باستهداف صواريخ الروس للشارع الذي يقع فيه مكتبه. فهل تنجح خطة بن زايد وبن سلمان لوقف حرب أعجزت كبار الكوكب؟